في شغلات لا اقبلها انا ابدا بالحوار. مثل شو؟ ما بقبل، خلص. في شغلات، في عندي ثوابت في الحوار، اذا حدا حكاها بدي انا اعطيني هالثوابت حتى ما احكيها. ما حدا بيقرب على شخص الرئيس بالنسبة إلي، ما حدا بيقرب بالنسبة إلي على مسائل لها علاقة بالجيش بسوريا أو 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 بمسائل معينة. أنا لا، إذا بده يتقرب على هذا الموضوع بدي ما أكون حدا عندك ولاء، بدي ما أكون حدا لطيف، بدي أكون حدا شوي. فأنا بالنسبة إلي بس في شغلات لا أقبلها أنا أبدا بالحوار. مثل شو؟ ما بقبل، خلص. في شغلات، في عندي ثوابت في الحوار، إذا حدا حكاها بدي أنا أعطيني هالثوابت حتى ما أحكيها. ما حدا بيقرب على شخص الرئيس بالنسبة إلي، ما حدا بيقرب بالنسبة إلي على مسائل لها علاقة بالجيش بسوريا أو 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 بمسائل معينة. أنا لا، إذا بده يتقرب على هذا الموضوع بدي ما أكون حدا عندك ولاء.